زمن الصليبيين ويا جيش باكستان أسود الجبال ومحبي الإسلام هلم إلى مصر نبيكم وأولى القبلتين فهلا اشتاقت جباهكم للسجود فيه. ويا جيش تركيا يا أحفاد السلطان محمد الفاتح وعبد الحميد هلم إلى ساحات المسجد الأقصى وقد ضاقت لرؤيتكم. ويا جيش الجزائر عشاق الشهادة وفلسطين هلم إلى أهلكم في فلسطين فإنهم يستصرخونكم. ويا جيش إندونيسيا وإيران والحجاز وباقي بلاد المسلمين هنا القدس هنا مصر نبيكم هنا أجساد أجدادكم من الصحابة العظام هنا أرضكم المباركة هلم فحرروها وطهروها. يا جيوش المسلمين عامة نخاطبكم بقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.